إخواني توجهوا إلى البيت تموتوا بالإيمان تعلقوا بتوحيد تخلصوا من النار تعلموا القرآن تفوزوا عند الله تعودوا بتسبيح تغفر ذنوبا تمسكوا بالكتاب تجدوا عند الله فوصلوا بالرسول تدخلوا في الجنان تقرؤون القرآن تراءون للرحمن تواضعوا للأبرار ترفعوا عند الله تبتلوا إلى الله تحجبوا عن النار تكلموا بالحديث تجازوا بالنعيم تبارزوا بالجهاد تكونوا حزب الله تعمموا بصلاة تغرموا بالكرام تراحموا قبل الموت تجمعوا عند الله تنزهوا عن البول ترحموا في القبور تكرروا لتعليم تفقهوا في الأحكام تحاكموا بالقرآن تهتدوا للإسلام إخواني توجهوا إلى البيت تموتوا بالإيمان تعلقوا بتوحيد تخلصوا من النار تعلموا القرآن تفوزوا عند الله تعودوا بتسبيح تغفر ذنوبا تمسكوا بالكتاب تجدوا عند الله فوصلوا بالرسول تدخلوا في الجنان تقرؤون القرآن تراءون للرحمن تواضعوا للأبرار ترفعوا عند الله تبتلوا إلى الله تحجبوا عن النار تكلموا بالحديث تجازوا بالنعيم تبارزوا بالجهاد تكونوا حزب الله تعمموا بصلاة تغرموا بالكرام تراحموا قبل الموت تجمعوا عند الله تنزهوا عن البول ترحموا في القبور تكرروا لتعليم تفقهوا في الأحكام تحاكموا بالقرآن تهتدوا للإسلام إخواني توجهوا إلى البيت تموتوا بالإيمان تعلقوا بتوحيد تخلصوا من النار تعلموا القرآن تفوزوا عند الله تعودوا بتسبيح تغفر ذنوبا تمسكوا بالكتاب تجدوا عند الله فوصلوا بالرسول تدخلوا في الجنان تقرؤون القرآن تراءون للرحمن تواضعوا للأبرار ترفعوا عند الله
تبتلوا إلى الله تحجبوا عن النار تكلموا بالحديث تجازوا بالنعيم تبارزوا بالجهاد تكونوا حزب الله تعمموا بصلاة تغرموا بالكرام تراحموا قبل الموت تجمعوا عند الله تنزهوا عن البول ترحموا في القبور تكرروا لتعليم تفقهوا في الأحكام تحاكموا بالقرآن تهتدوا للإسلام